اللهم يا مسهل الشديد، ويا ملين الحديد، ويا منجز الوعيد، ويا من هو كل يوم في أمر جديد، أخرجني من حلق الضيق إلى أوسع الطريق، بك أدفع ما لا أطيق، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. عسلامة ومرحبا بكم في فيديو جديد. فيديو اليوم هو نهار السبت. روحنا لدارنا نهار الجمعة العشية، وهذا الفطور متاع نهار السبت. هبطنا للسوق، مازالت الدنيا 5:30 ممكن فوقنا كيكة، 6 مازالت حتى الشمس ما طلعتش. ديريكت مشينا عملنا هكا دورة في السوق، قضينا قضيات الحاجات اللازمة. كيف روحنا الفطور هذا طيبناه بعد لا روحنا من السوق البنات، خاطر كيف مشينا الصباح مازالت دارنا كلها راقدين. ديجا ذيك محطة التاكسيات فارغة في سيدي بوزيد، مازال الشارع أصلا جيس كانك نصب كهو، معناها ما ثماش حتى العباد تحسوا فاضي شوي. مشينا على اساس باش نمشوا للفريب، باش نعملوا هكا دوره في الفريب. هو لما حال الفريب يحل نهار الجمعه في العشيه، ونهار السبت على الصباح كيف تمشي تلقى الفريب معناها تلقاه جديد، وتلقى فيه برشا حاجات معناها اكثريه العباد ما تفرزش الجمعه العشيه. نهار السبت تمشي تلقى معناها الفريب مازال معناها كيما هو. مشينا عملنا دورة خفيفة هكا في الفريب. خذت قريبتي، خذت هكا قطايع، خاطر هي تخدم الكل، خذت هكا برشا مراول كوتون ونصف يد. يبدو هكا واسعين شوية والكل، خاطر هي تخدم المحل، هي ماهيش متحجبة، ولازمها معناها يلزم معناها تشري هكا مراول والكل. تبدل فيهم بطبيعة كما تعرفوا. الصيف معناها الدنيا سخونة والكل، ماذا بيك كل يوم هكا تبدل وتلبس والكل. الواحد كان باش يشري معناها جديد ديما ديما ويبدل فيه ياسر، فيعني مشيت هبطت خدت حاجات متاع كل يوم معناها ومتاع خدمة. الحق فما برشا قطايع هكا سمحين. خدته. شوفوا البنات الفريب توا ولا غالي على الاخر بصراحة، ولا قبل لبس دار مراول نصف وكل نلقوهم ب500 بدينار، دينار تلقاه معناها بالا سمحة على الاخر، و1500. توا لا، في بصراحة غالي توا، حتى مراول متاع الدار تلقاهم ب3000 4000، معناها حاجة عادية ما هي شكل الكل معناها. قبل مريول 3000 يخرجك، وبالكدا بالكدا تلقاه أصلا تلقاه بريسك جديد، فهمتوا. توا لا. وقبل كنت نقرا في صفاقس 2000 وبرشا فريب معناها في صفاقس ما شاء الله معناها. تلقى ما تلبس ورخيص والكل. شوفوا الروب هذه عجبتني على الاخر. صغيرة تايها صغير معناها ما يجيش قدنا، محلاها كان كوليرها مزيان على الاخر. وشوفوا البنات انتي ولا قماش مرات تطيح بقماشات في الفريب محلاها ما تلقاهاش حتى في الجديد. واكا هو خذت هي قطيعات، وخذينا خضرة عادية، وخذينا دجاجة. تو نمشي نهزكم سوق القماشات ونهزكم ندور بيكم حصيلوا سوق سيدي بوزيد كامل. خليكم مع الفيديو ما تزابوش، فيه برشا حاجات سمحة. وخذيت حاجة بالحق سمحة ورخيصة بالكل، معناها نشوف فيها معناها معناها كيف نهبط الاسباس متاع معون ولا حاجة نشوفها غالية برشا. كيف مشيت فما البنات معون متاع ذاك يبدا مستعمل، والا متاع ايطاليا ولا حاجة يبدا مستعمل ويبدا رخيص. مرات تطيح هكا بقطعات يبدو سمحين على الاخر ومعناها بريسك جدد. وخضرة وكل شيء بطبيعة. أعز حاجة إنك تمشي للسوق على الصباح معناها تبدأ أقل زحمة، والكل تبدأ الخضرة فريشكة كل حاجة هكا من غير لا مرج لا حتى شيء، والدنيا بدأت تسخن معناها. نحب ديما نهبط هكا السوق سيدي بوزيد وندور فيه. فما العلاق هذا ب3000 محلاهم كبار على الاخر وسمحين. ديما نحب نمشي لسوق سيدي بوزيد. ديجا هو بنهار السبت محلاه معناها تلقى فيه برشا حاجات، وواسع بالكدا معناها. قفصة بصراحة شارع تحسه ضيق على الاخر واكثرية معناها حوانت منا ومنا ناصبة، فيعني تلقاه ضيق وياسر لز والكل. اما بوزيد لا، كيما تعرفوا الاسواق الكل في اي مناسبة راك تلقاه معناها اللز والكل. اما قفصة معناها بحالة خاصة تحسه ضيق شوي معناها الشارع.
شوف هذا ما أحلاهم. معناها جواه والكل دبدوب تلقاه كبير على الاخر، تلقاه ب20 و25. غير مرات فما حاجات أبجل، وثم حاجات معناها للي قادر والكل، علاش لا معناها برشا جواه وكله دبدوب كيما هكا مزيان على الاخر وكبير برشا برشا. ديجا فما مرة مشينا هكا الحانوت يبيع معناها كادوات والكل، وقتها دبدوب ب200 دينار و150 تلقاها، معناها حجمه متوسط ماهوش، اما غاليين معناها. الفريب كل شيء فيه علاق، هذا هما العلاق اللي قبيله غلطت معناها. شوفوا جدد جدد على الاخر معناها فهمتوا. وب3000. فما شابوات متاع دري صغار، خذيت زوز شابوات لأولاد أختي. وكما تعرفوا الفريب راهو زهر، مرات تطيح بحاجات هكا مزيانة ومرات لا. ما تنسوش البنات باش تشتركوا في القناة كيكم ما كنتش مشتركين، وتفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد. وبالطبيعة كان عجبكم الفيديو اعملوا لي لايك وشجعوني معناها. وأكاهو شوفوا خديت الكاسكيت هذه لولد اختي، تحسها سمحة، وهم يحبوا برشا الصور المتحركة حتى في مراول، والا يحبوا هكا الصور المتحركة، ويحبوا التصاور هذيك عادة تجذب هكا وتغري الصغار معناها تجذبهم. خديت كاسكيت هذيك، وخديت كعبة أخرى مش هذي معناها كعبة أخرى خديتها بريسك جدد، معناها الكعبة ب3000 وجدد. شوفوا البنات الجباب هذا معجبوني برشا برشا، باردين ما نعرفش اسكو معناها يشربوا الا لا، خاطر فما جباب معناها تشرب تقصار معناها. والمشكلة متاع الجباب هذا من اللي في السوق تلقاهم استندار تاي استندار، ما تلقاش فيهم تايات معناها. في بالي الكعبة ب25 وفما اخرين ب30. الوانهم محلاها هكا، تبدا واحدة هكا ضعيفة والكل يجوها بالقدا بالقدا 3 كعبات يزها معناها صيف كامل. من الحاجة الخايبة فيهم انه هما ستوندار معناها، وما تلقاش لا وين تقيس لا حتى شيء باش تاخذ معناها بالعينك هاو. تنجم تروح تلقاه معناها طاي مش طايك. هنا لماس والمتاع المشوي والكل. كنت تعرفوا العيد على الابواب، وبرشا حاجات توجد معناها توا، وتكون هذا كيما نقولوا الموسم متاعهم. ريتو البنات اعز شيء تهبط هكا تهبط معناها للسوق على الصباح، يعني يبدا مش كيما تهبط معناها من بعد تلقى زحمة وتلقى الخضرة تفرزت وبرشا حاجات، مش كيما تمشي على الصباح معناها تلقاها كيما نقولوا فرشكة كل حاجة هكا. تبدا على الصباح تبدا أقل زحمة والكل. ديما سيرتو في الصيف ديما نمشوا هكا على الصباح بكري معناها، مرات نمشوا حتى نفيقوا 5:30، نمشوا 6 غير ربع، خاصة في الصيف ما تبدا الشمس في ساعة معناها في ساعة ما تطلع الصباح، في بالي تطلع مع 4 5 4:30 هكاكا، فيعني قبل تطلع الشمس نمشوا. كيما تشوفوا في الشارع فارغ معناها مش شكل الزحمة برشا وإلا حاجة. نمشوا نقضوا هكا قضياتنا في برود الصباح ونروح. برشا حاجات الحقيقة عجبتني، سمحة معناها في المتناول. خضرة سيدي بوزيد راهو لا يعلى عليها، ما كنت تعرفوا بريسك 40% ولا كان مش أكثر معناها من الخضرة اللي في تونس معناها تخرج من سيدي بوزيد. معناها هي أصلا سامحوني البنات قص عليا التسجيل. كما قلت لكم في سيدي بوزيد هي معناها ولاية فلاحية، معناها سقوية وفيها برشا آبار وكل شيء. معناها تلقى ديما الخضرة متاعها رخيصة وسمحة، مش كيما في الولايات أخرى تبدأ ماهيش فلاحية والكل. وديما معناها الحاجة كيف تبدأ من المصدر متاعها، معناها الخضرة كيف يبدأ معناها من مصدر متاعها فهمتوا. تبدأ من السواني ديريكت راك تلقاها رخيصة معناها ديجا، مش كيما تاخذها من الخضار معناها فلاح يبيعها للخضار ولا يبيعها لمارشي الجملة ومن بعد تتنقل معناها للخضار وتمشي معناها لبرشا مارشيات، توصل معناها للحوم في ولاية أخرى ماهيش فلاحية، توصل بسوم أغلى معناها. أما في بوزيد لا، معناها بريسك الفلاحة هما اللي ينصبوا معناها في السوق، ما تلقاش هكا برشا أسوام غالية وكل شيء. ديجا الثوم والبصل ما نصورش تلقى
في ولاية أخرى أرخص من سيدي بوزيد. قلت لكم ديجا الثوم خذيته بدينار، معناها الكيلو بدينار، بينما كيف تاخذ معناها من ولاية أخرى، وإلا تاخذه من السوق، وإلا من الكراهب للدور هذيك نتليها ديما غالية. ديجا وقتها ثم كراهب تدور معناها في قفصة دور ب2800 حتى ل3000، 2500 حتى ل3000، و2500 البنات راكم تلقوه صغير على الآخر، الروس الصغيرة تلقى الربطة تبدا فيها 4 5 رويسات ويبدو صغيرين بالكل، مش كيما مش معناها كيما تشريه معناها في سيدي بوزيد ما شاء الله. ديجا البصل والثوم في سيدي بوزيد راهم سيرتو في الأعوام الأخرى هذه معناها موجودين بكثرة برشا. البنات نمشي هكا نلقى النصبة هذه صحيحية صغرونة وفيها أما فيها حاجات برشا مزيانين. ريتو البراد هذاك الروز هذاك خذيته البنات ب8000 أكا هو، ومن بعد نتفرج في الفيديو كيفكم انتوما كيما هكا معناها طبق هذاك السعف هذاك يا ريت قلت راني سألته أكيد راهو رخيص معناها مش غالي، خاطر هي تبيع في حاجات مستعملة وكل أما رخيصة ما هيش غالية، كما لصحنا هذوكم تحسها سلعة إيطاليا وكل أما حاجات مستعملة فهمتوا. ريتو البراد هذا شفته وقتها في قفصة وقتها خذيته ما خذيتوش معناها شفته ب98 ظهر لي 100,000 ومعها 4 كواب معناها فهمتوا. شوفوا معناها الفرق قديش. قلت مش مشكلة إن شاء الله مبرمجة باش نعمل هكا حاجة تغيير هكا شوية في الكوجينة هاكم معايا، وكان بدلت أي تغيير وإلا أي حاجة تو تشوفوها معناها معايا، أما مبرمجة باش نعمل هكا حاجة إن شاء الله كيف يوصل وقتها ونحضر لها هكا المكونات متاعها. نحضر برشا حاجات بقدرة ربي توا نحكي لكم عليه ويكون فيديو ممتاز معناه، خاطر مبرمجة هكا حاجة في مخي. هانو ريتو البنات نحط حاجة في مخي مثال باش نعمل الحاجة هذه، وإلا باش نضيف الكولير هذا على الكوجينة، ولا باش نعمل حاجة نبدأ هكا ندور في السوق ونبدأ نصطاد كل مرة تعجبني حاجة هانو معناها ناخذها ونحطها هكا على جنب لطون لي سيء معناها كل شيء يكمل وتبدأ موجودة كل شيء. نوريكم قدرة ربي. لهنا البنات السوق هكا تاع القواس ديجا تشوفوا فيها هكا متاع خضرة، تبدأ هكا خضرة في الظل معناها يبدأ هكا السوق من فوق مسقف معناها ما تبداش شمس والكل عليك. فيها خضرة وفيها برشا حاجات سمحة كما كنت نحكي لكم. وراهو لهنا البنات برشا معناها ما درتش بيكم السوق متاع الخضرة الكل، معناها جيست هكا شارع صغير ديجا هذا تعديت عليه هو كهو وقتها متعدية ماشية للسوق القماشات، خاطر بنت خالتي قريبتي اللي تسكن مع أمي هي بنت خالتي وبنت عمي في نفس الوقت باش تاخذ معناها باش تخيط بتقعاد، ومشينا وشوفنا القماشات حقيقة القماشات طيارة على الآخر وعجبتني، وحتى الأسوام معقولة ماهيش غالية برشا، وفما شوا متاع بتقعاد يا البنات قماشات والوان بالحق ماهيش عادية. شوفوا راهو في سيدي بوزيد علاش ديما تلقى أكثر من قفصة في القماشات وأكثر من علاش خاطر سيدي بوزيد قريبة لصفاقس معناها، وصفاقس تعرفوها معناها فيها برشا معامل متاع خياطة وبرشا حاجات، دونك تلقى برشا أقمشة وبرشا حاجات نجيبوا فيها معناها يجيبوا فيها من صفاقس، فيعني ديما تلقى متاع الشوار في سيدي بوزيد معناها أكثر من قفصة فهمتوا. تو نوريكم سوق القماشات بالحق حاجة طيارة على الآخر، وشفت برشا ألوان محلاهم جدد. شوفوا عندي برشا ما هبطتش للقماشات وما عندي برشا ما مشيتش لحتى بقعة هكا تبيع في قماش ولا حاجة. كان فيسبوك معناها نشوف بار فيسبوك ولا حاجة، فيعني كيف مشيت اليوم لسوق القماشات، وسوق القماشات تاع سيدي بوزيد راهو كبير برشا معناها صورت شوية مو شكل كل فهمتوا، اما الوان طياره، فما الوان متاع جبيب، ثم الوان متاع روب هكا تنجم تخرج بهم، ثم الوان متاع جبيب، ثم متاع مخاد متاع بيت قعاد متاع كل شيء، ريدوات البنات فما قماشات متاع ريدوات تهز العقل كيما نقول. هذا السوق القماشات راهو ما شاء الله راهو خيرات خيرات خيرات، الوان مختلفه برشا حاجات الشوا موجود بارتو، الدونتيل السوا فما برشا انواع متاع قماشات ممكن ما نعرفش اسمهم، اما برشا حاجات مزيانه على الاخر. ريتو البنات عملوا الوقت خديت 3 قصص معناها متاع قماش،
وخيطتهم وحدة بطبيعة عطيتها لأمي، خيطتها جبة. شوفوا هذا قديش محلاه البنات. شوف فما شكون فما برشا معناها ما نعرفهم نقولي علاش متاخذش قماش وتخيط، تقولي لا راني قداش من مرة ما عنديش زهر في الخياطة وقداش من مرة نخيط حاجة وما تعجبنيش والا ما تجيش كيما تخيلتها والا حاجة. شوفوا البنات راهو انت معناها انت والخياطة اللي معناها انت والخياطة شنو اني هي الخياطة اللي تهزلها فهمتوا. خاطر مرات تبدا قماش طيارة وتبدا الفصون تاعك حتى هكا اللي هزتها تبدا سمحة على الاخر وتمشي معناها تهزها الخياطة تهلكها لك والا تفسدها لك والا. فما مرة قلت لكم عملول اخذت 3 معناها قصص متاع قماش كعبة عطيتها لامي ما خيطهاش معناها عطيتها لها هي، قلت لها خيطها على ذوقك انت شنو تحب تعملها به. والكعبتين الاخرين هزيت واحدة للخياطة. ريتوا البنات بالرسمي ردوا بالكم بالحق ردوا بالكم من الحاجة هذه خاطر صارت لي من فما كرهت الخياطة من أصله. حتى كان باش نقرر معناها من هنا ودرينا فون معناها باش نخيط باش نهز الخياطة اللي نعرفها لهنا في سيدي بوزيد قبل نعرس هزت لها برشا حاجات خيطتهم لي مزيانين على الاخر بصوم معقول. وبصراحة تهزلها القماش كيما تهزهولها وكيما تطلبوا هي مش من نوعية متاع الخياطات اللي تهزلها القماش تنقص لك منه وتقول لك لا راهو ما جاكش. ريتوا البنات هزلها 4 متر 4 متر وحبيت هكا روبة تكون واسعة على الاخر وتكون سمحة معناها نحبها واسعة. أنا قلت أعطيتها فاصون وقلت لها نحبها تجي واسعة برشا فهمتوا. خيطتها لي بريسك على بدني معناها ما جتني ضيقة والكل كيف حكيت معاها قالت لي راهو انتي خشينة وبصحتك شوية هكا هو راهو القماش ما مزاش برشا. وصدقوني قبل معناها في الخياطة اللي هنا في سيدي بوزيد نهزلها 3 متر ونص صافا تجيني روبة باهية معناها فهمتوا. بالحق ردوا بالكم البنات تعرفوا لما تهز القماش متاعك باش ما يفسدش تبدا شاري قماش بالغلا تهزوا الخياطة ما تخافش ربي يا تهلكهولك يا معناها ما تعمللكش كيما تحب انت ومن بعد تقول لك لا راهو معناها مزاش ولا حاجة. شوفوا البنات هذم قداش عجبوني ديجا هما يحطوا لك بحذا بعضهم معناها كولور معناها يونيك ويحطوا لك بحذاه الفلوري معناها شوفوا الروز هذاك والاورانجي زاد عجبني على الاخر معناها تخيلوا السروال هكاك والشميز تكون في الكولور الفلوري تجي حاجه مزيانه على الاخر. بالحق برشا برشا شوا موجود برشا برشا اكثر من قفصه برشا البنات هاني نسكن في قفصه ونعرف برشا معناها وين يبيعوا القماشات عملوا لي جا خذيت من قفصه القماش ما خذيتش من سيدي بوزيد. اما سيدي بوزيد الشوا اكثر برشا برشا سيرتو البنات نهار السبت راهو فما شوا على الاخر وتلقى حاجات مضخمه ومزيانه برشا. ديجا هاكم تشوفوا معناها على عينيكم برشا حاجات مزيانه. فما قماشات متاع بيت قاعده ديجا بنت خالتي تنوريكم معناها القماش اللي اختارته عجبني برشا برشا على الاخر بصراحه. شوفوا اختارت حارت معناها ما بين الفير هذا وبين هذاك وديجا من بعد راهي شريت الفير البنات ماهوش كيما في التصويره ممكن الطرش متاع الكاميرا معناها ظالمو هكا شوي اما فير غامق على الاخر والكوسانات باش يجوا معناها كوسان في الفير وكوسان في الفلوري هذيك معناها في الزينه هذيك فهمتوا. شوفوا ما احلاه خاطر حبت في الروز قالت لا معناها الروز معناها ما حبتش معناها في الروز هي فهمتوا. يا اخي عجبها الفير وحتى انا بصراحه عجبني الفير خذت معناها في الفير وديجا بعد زاد كلمة الخياطة جتنا غادي ديجا هي قريبة وقتها في السوق الدور وقتها في سوق الخضرة واحنا في سوق القماشات كلمتها قالت لي جا معناها قداش باش ناخذ متراج وكل شيء ونصحتها معناها بالكدا ديجا اخذت وخلص معناها خلصت القماش وعطاته للخياطة ديريكت ما روحتش بيه حتى لدارنا باش تبدلها فيه كيما تعرفوا توا داخل صيف ورو ما تلقاش معناها فرصة هكا باش تخيط ولا في عند الخياطة ما شاء الله عروسات وبرشا مناسبات تلقى العباد كلها تخيط وسيرتو بيوت القعاد راهو معناها تشد فيهم وقت. اخذت هذيك في الفير هذاك وقالت توا معناها توا مرة أخرى نبدل وإلا حاجة. بصراحة عجبنا شوف زاد البيج هذاك برشا برشا كوليرات وشوا ما شاء الله. أما عجبها الفير هذاك وخاطر الفير خارج راهو على مود سيتو الفير الغامق هذاك فهمتوا فير روتانا ممكن أغمق شوي وأكهو إن شاء الله ربي يهنيها فيها وإن شاء الله ربي يفرحها وكهو.
هذا هو معناها السوق القماشات لهناك السيل هذاكم يبيعوا فيهم بيوت الفطور هنا وثم حاجات، اما تحس ماك جوتابل شوي ما همش شكل اكسلك المضخ ماك تحسها معناها على قاعدة معناها كيما نقولوا سواقي متاع عبد هانو باش يهز هنا صالة والا باش يبدل صالة ولا متاع بيت معناها ما عندهاش برشا صغار والا تبدا بيت ديما مسكرة معناها كامل للضياف والكل مش متاعك الدهك ياسر. هاني تاخذ من السوق هذاك حتى سوامهم راهي رخيصة ما هيش غالية برشا. يا ريت نمشوا كل مرة نلقوا هكا واحدة من صاحباتنا والا واحدة قرت معايا قبل ولا حاجة. هنا البنات ديجا باش معناها نمشوا لسوق الدجاج وناخذوا هكا دجاجة ومن بعد باش نروح معناها مش برشا. تشوف هذوما طبيات هكا متاع تحطهم هكا فم الباب والا في البيوت ولا حاجة فم البيبان متاع البيوت. ريتو الشارع فارغ تحس روحك هكا تبدا على راحتك هكا تدور على راحتك معناها مش هكا اللي يبدا اكتظاظ ويبدا سوق معبي وكل. الحق ننصحكم بها البنات تحب تسوق تتفرهد تنجم حتى تهز صغارك معاك. الصباح بكري بالحق الصباح بكري تلقى كل معناها لا تلقى هكا برشا عباد لا تلقى اكتظاظ معناها تاخذ راحتك كل على الاخر فهمتوا. عندي برشا محالة ما مشيتش لسوق سيدي بوزيد حتى كيف روحت المرة الأخرى ما مشيتش لهنا صاحبتي تسلم عليا. قلت لكم عندي برشا معناها نروح حتى لسيدي بوزيد معناها ما نمشيش للسوق قداش من مرة نبدا ماشية كل الفيسع فيسع ونروح والا ماشية لدارنا على قضيات معناها ما نهبطش للسوق. مرة هذه قلت لبنت خالتي نمشوا نعملوا دورة خلينا ديجا الناس الكل راكدة ومشينا على الصباح ريتوا البنات هذم يبيعوا فيهم ب25 في سيدي بوزيد شوفتهم في الباج فيسبوك ب45 والله راني جيت باش نوصي منهم معناها ديجا الكولير معناها اللي حبيت عليه قلت لي ما فماش الباج هذيك لحسن الحظ انه هو ما فماش فهمتوا. ولا راني معناها عديته ب45 وديجا لهنا في سيدي بوزيد ب25 كهو. برشا حاجات اللي ما نحكي لكمش على سوق الجملة متاع سيدي بوزيد كساوي معناها جوكينجات جبايب روب متاع خرجة شلايك كل شيء تلقاهم تلقاه رخيص بالكدا بالكدا. فما مرة عملوا الوقت حل حانوت بلاستيك بحدا دار حماتي نجي لهنا السوق الجملة متاع سيدي بوزيد ناخذ الجوكينجات ناخذ الجوكينجات ناخذ الشلايك ناخذ كل شيء ونمشي معناها نتاجر فيهم معناها نلقى روحي بالكدا خاطر غادي في قفصة ما فماش شوا برشا وقت الجزائر مسكرة نمشي معناها لهنا سوق الجملة بتاع سيدي بوزيد تحب الحق التاجر وتربح وتفيد وسلعة سمحة على الاخر معناها جا هما يمشوا البنقردين ويمشوا للجم ويمشوا حتى للصفاقس معناها يجيبوا برشا سلع تحب الحق تخدم وتحل هكا مشروع حتى وقتها ناخذ 5-6 جوكينجات ناخذ 10 شليك حاجات معناها خفيفة مش برشا. عملوه الوقت خذيت شليك على 10,000 وهما في قفصة يبيعوا فيهم ب15 دينار فهمتوا معناها كيف تاخذها انت من بوزيد ب10,000 وتبيعها ب15 رابحة في الكعبة 5,000 معناها شوفوا فما بالك تبدا حاجات أخرى تنجم تمرجي فيها أكثر من 5,000 البنات. بالحق سوق الجملة متاع سيدي بوزيد سيرتو سوق الجملة فيه برشا حاجات سمحة ريتو القلاصدات الخلاعي برشا حاجات سيرتو معناها خلاعي هكا تاع رجال وبنات والكل. تمشي لسوق الجملة متاع سيدي بوزيد تاخذها بالطزينة ولا بالستيكة تبدا 12 كعبة بالكدا وتلقاها رخيصة وتمرجي فيها بالكدا ديجا حتى الراجل ياخذ له من سوق لهنا البنات ريت وين سوق الدجاج فما البلونتيت هذوما محلاهم فما من رخيص للغالي فما ديجا حانوت يبيع فيهم. شفنا برشا حاجات ميزانين علاش خاطر بنت خالتي دارهم عندهم جردة كبيرة وتحب معناها تحب تشجرها. فما بالحق لهنا البنات وين اكيد في سيدي بوزيد يعرفوه الحانوت هذا معروف معناها بحذا رحبة الدجاج. ريت الفلاليز هذوكم الصغرونين نسيت معلقتش عليهم الكعبة عجبوني صورتهم الكعبة ب300
قبل يبيعوا فيهم الكعبة ب100. أما شنو تروح به في ساعة ما يموت. علاش؟ خاطر يلزموا كليما، يلزموا درجة حرارة معينة. كما تعرفوا المداجن والكل يبدأ عندهم كليما معين، يبدأ حتى التدفئة، حتى الضوء، حتى برشا حاجات، معناها الإضاءة، برشا حاجات يساعدوا معناها الفلوس هذاك باش يعيش هكا والكل. مش معناها كيما الدجاج العربي اللي يتحمل الطقس ويبدأ يعيش البرا عادي والكل. عجبوني برشا برشا. والله غالب باش تشريه هكاك صحيح رخيص، اما يلزموا معناها محيط معين يتربى فيه. وحتى كان باش تشريه هكاك باش تروح به يموت يموت معناها يقعد نهار هكاك نهارين يموت معناها شوفوا هذه محلاها. برشا برشا بلونتات مزيانين على الاخر، معناها اللي عنده جرد ينجم يغرس برشا برشا حاجات، وعنده الشوا بالحق باش يكبر معناها الحاجة الجردة متاعو ويخضرها كل بالقدا بالقدا. هكا صديقاتي نوصل معاكم لآخر الفيديو، إن شاء الله فيديو اليوم يعجبكم هكا، وعملت بيكم هكا دورة كما تحبوا في سوق سيدي بوزيد. ما تنسوش كان يعجبكم الفيديو تعملوا لايك، وكانكم ما كنتش مشتركين اشتركوا في القناة وبالطبيعة سجلوا حضوركم بكومنتير مزيان كيفكم انتوما، وتعبر كان على أخلاقكم وعلى قلوبكم الطيبة. نخليكم على الفيديو وبسلامة صديقاتي. النية الطيبة ترتب لصاحبها أجمل الأقدار، فإذا نيتك طيبة لا تخاف مهما تعدد خساراتك، مهما تعبت. النية الطيبة منتصرة ولو بعد حين. تبقى النوايا الطيبة زينة النفس لو الزمان بحد ذاتها أناني.